المهم يا جنى، ايش شعورك مع اول مرة تشوفي فيها البحر؟ ما شاء الله حلو بعد طويل. ايش الطويل؟ البحر شوف انا عارف انه طويل البحر. شوف البحر فوجي اخضر ولا ازرق؟ الاخضر يجي بعض احيان احمر. احمر في أيوة. بحر احمر. ايوه. يعني ما قد نظفت مخك؟ ما قد نظفتش. نظفه عشان تفرقش اللون حق البحر. طيب ايش لونه؟ اخضر. طيب انت بتقولي شوف على لون جوالك. يلا قولي. لايكي